مساء الخير عليكم سيداتي ونسي سادتي، نتمنى تكونوا بألف خير. الموضوع تاع اليوم هو ما على باليش est-ce que هضرت عليها في الفيديو تاع العام اللي فات، est-ce que هضرت عليها في القناة الأولى اللي غلقوها لي، اللي راحت لي، نقول راحت لي ما غلقوها ليش parce que finalement ال mot de passe اللي نسيتو، راني نتمنى نسترجعها. sinon سجلت بعض الفيديوهات في القناة الأولى، نسي نسترجعهم. ما على باليش est-ce que هضرت عليها. صوفيا بن لمان، صوفيا بن لمان هذه من عين دفلة، هي سلالة عراقية، هي عين دفلية. ما على باليش est-ce que هضرت عليها في la première chaîne ديالي. المهم انا شفت قالت كلمة ما عجبتنيش، بعدين قررت ندير فيديو. نعم، هذه c'est une influenceuse qui n'est même pas journaliste، تبغي تهضر زعما على l'équipe nationale، في عمرها كاش 60 سنة ولا أكثر، عايشة في ليون، مزوجة، تبغي تحكي على كرة القدم زعما وتسب الناس، تكلاشي الناس. عندها 3 أيام هضرت في نهاية الفيديو تاعها كي كانت تهضر على بالماضي، قالت بلي أنا ندافع على العربية، OK، وقالت الهوية تاعي الأمازيغية. كيما نخلي لكم في نهاية الفيديو تشوفوا. هذه ما تعرف والو، elle n'est même pas cultivée، تعاود برك واش قالوا القبايل، واش قال مصطفى معزوزي. هو في الحقيقة لا يوجد تاريخ أمازيغي. في الحقيقة السكان الأصليين تاع شمال إفريقيا هم ذو البشرة السوداء، طردوهم الرومان في عام 200. في الحقيقة لا يوجد تاريخ أمازيغي، وحنا القبيلية نهضروا يونانية، نهضروا يونانية عربية ومعوجة، احنا نهضروا عربية معوجة ويونانية. وهي ما عندها حتى دليل. وشمال افريقيا اختراع روماني كما تشوفوا، من الشرق الى الغرب، من الغرب الى الشرق، كاع est ouest، ouest ouest est، كاع بناء روماني. السكان الأصليين تاع شمال إفريقيا هم ذو البشرة السوداء، طردهم الرومان في عام 200. وتجي هذه صوفيا بن لمان تقول تهدر حاجة اللي ما على بالهاش، كي اللي دوكا نتوما نقول لكم هضروا حاجة ما تعرفوهاش، نقول لكم قولوا حاجة باللغة الأجنبية اللي غريبة لكم، تقدروا تسبوا بلا ما تفيقوا، parce que هذيك اللغة غريبة لكم. كل لغة اللي ما هيش تاعنا اسمها غريبة، اللي ما هو ديالك يعييك كما يقولوا. Donc الرسالة تاعي لهذه المرأة اللي ساكنة في ليون، لهذه l'influenceuse هذه اللي اسمها صوفيا بن، نقولها ما تهضريش برك، ما كان حتى تاريخ امازيغي. انا كقبائلي نقول لك كلنا عرب والبشريه كاع عربيه، نحن القبائل عرب من اليونان والشام، نص هضرتنا، نص هضرتنا، نص ولا نص، نصف كلامنا هو يوناني، نصف كلام القبائل هو كلام يوناني، وهذه تاع ازول ما كاش منها. وانتي كلمة زوج تدافعي على فلسطين، كلمة زوج تدافع على فلسطين، في الآخر تقول تاريخ أمازيغي، ما كان حتى تاريخ أمازيغي. وناس بي ار تي في كاع كلاب، ناس بي ار تي في كاع كلاب، ناس بي ار تي في c'est des influenceurs. La preuve، بي ار تي في normalement يسميوها كابيل تي في، y a que des Kabyles qui travaillent là-bas. Ils ont pas donné la chance aux Chaouis ou bien aux Tergui ou bien aux Mizabi. Ils sont tous des ethnies arabes, comme tout dans les pays, comme tous les pays qui se trouvent dans le monde, comme tous les pays du monde. Il y a des ethnies et ils parlent des dialectes, mais malgré tout, BRTV هذو. خلقوها les Kabyles. Il y a que les Kabyles qui parlent de ça. Sans les Kabyles, il y aura pas ce genre de fléau en Afrique du Nord, parce que l'Afrique du Nord, c'est clair, c'est les Noirs. Les vrais autochtones de l'Afrique du Nord, ce sont des Noirs chassés par les Romains en l'an 200. Et les Romains chassèrent les Noirs en l'an 200. Les Wolofs كانوا هنا تاع السينيغال، كانوا هنا في السواحل شمال افريقيا، وانتم تقولوا لنا ما يقدروش يعيشوا في le nord. يعيشوا في le nord، ربي كبير، يعيشوا في le nord. راكم تشوفوا كاع l'Afrique du Nord زدموا عليها les Noirs. دوكا البلاد هذه تاعكم، جمهورية الشعوب العربية المبعثرة، راهم جاو الناس النيجر وتشاد ساكنين فيها. نعم، اذا الموضوع تاع اليوم كان خفيف ولا طولت شويه، راهي 5 دقائق فاتو، قريب 6 minutes. صوفيا بن لامان هذه la youtubeuse هذه ساكنه في ليون، qui n'est même pas journaliste, donc تقول التاريخ الامازيغي هو ما كان حتى تاريخ امازيغي. Donc في نهايه فيديو نرد لكم المقطع اللي قالته. Franchement ما نقدرش نصبر على هذا الشيء. والى اللقاء، تهلاو في روحتكم، الى فرصه اخرى ان شاء الله. مدمنه بالفريق الوطني، بصح ما ننساش ديني الاسلام ولغتي العربيه وامتي العربيه والهويه تاعي امازيغيه والوطن تاعي الجزائري، ما نبدلوش.